كيفك؟ اهلا، صحتك؟ كيفك؟ مرحبا. ينعاد عليك. يا سيرج يا بطل. انا bleu، انا bleu. العائلة الحلوة يا رب. بابا وماما. اهلا بسمر ملياس، اهلا بربيع. جديد اكيد احسن من القدام الفاسدين. هيدا طنط نقاش كثير طويل. لا خلينا ناكل. جابي ريتا please بلا سياسة اليوم. امي صار لها سنتين عم تجرب تجمعنا على طاولة الغداء، والسنة هيدي تزبطت معها. صار له سنتين مش فايت على بيتنا، ليه؟ ليه؟ اختي حسيتك مش على بعض، في شيء؟ شو بيي عم تقبض رشوات؟ كل واحد بيع حمص على البلدية صار رشوة؟ انا خربت لنا البيت بعمرك. خلص خلينا نكشف ونحكي على المفضوح يعني. من بعد ما عرفت كل مشاكل العالم شو رايك تيجي تربينا؟ فوتوا معي تشوف. يا وين؟ ليه هيك؟ كيف هيك بيجوا؟ شو انت خايفة تتبشري؟ وينني؟ بدك شبكن؟ ليه مكهرب الجو هيك؟